عليك بطرق الهدى ولا يضرك قلة السالكين، وإياك وطرق الضلالة ولا تغتر بكثرة الهالكين. وأن قراءة الفاتحة إنما هي واجبة على الإمام والمنفرد، وأما المأموم فإن الفقهاء بل قول جماهير أهل العلم بل ورد به النص على أنه لا تجب عليه الفاتحة. والدليل على أن المأموم لا تجب عليه الفاتحة سواء كان الإمام قراءته في صلاة سواء كانت قراءة الإمام جهرية أو سرية ما ثبت من حديث جابر رضي الله عنه وإسناده رجاله ثقات حسنه جمع من أهل العلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة. لكن يستحب للمأموم أن يقرأ عندما تكون الصلاة سرية أو في سكتات الإمام أو حينما لا يسمع الإمام لغير طرش، لأن الأطرش لا يقرأ لأنه يؤذي غيره. إن هذا العلم دين، انظروا عمن تأخذون دينكم.